حاجة عايز أرد على الصحيفة الكويتية اللي هي بتقول لك المصريين متسولين في الكويت. المصريين ما يطلعوا بعمل واكلين حقوقهم. الكفيل اللي هو الدين بتاع ربنا ما اداش عليه، مدمر العمال المصريين. عمره المصري ما كان متسول. مصر مستجد للعرب كلهم وباحترام، وحتى لو شحتوا في مصر ما حدش بيقول دول متسولين، مع بعض احترامي للشعب الكويتي. فممكن يكون الجريدة دي شغالة تبع الموساد الإسرائيلي، يعني شغل تحت الترابيزة دي، إرضاء خاضر لإسرائيل. ومصر مش بتستعين حماية بأي حد، مصر حامية نفسها بنفسها، وما فيش واحد يقدر يتجرأ يتطاول على مصر أو يضرب مصر، لا غرب ولا غير غرب. احنا مش زي الحريم القواعد الأمريكية نسفت في 24 ساعة خايفين من إيران، لأنكم انتوا تأمرتوا على إيران، وإيران لازم تاخد حقها مش من أمريكا، منكم انتوا الخليج. لأن الفلوس مش كل حاجة. الجزمة لو بقيت ذهب طلعت ولا نزلت في النهاية اسمها جزمة، حتى لو ذهب اسمها جزمة. الرسالة اللي عايز أوصلها لكم مع بعض احترامي للشعب، أنا بتكلم للجريدة الكويتية اللي هي شغالة تبع الموساد وتبع منظمات إرهابية اللي عايزة تشوه صورة مصر، والكل حاطط على مصر، ومصر في رباط إلى يوم الدين غصبت عن أنف بتوع الدجاج والمندي. الله لا توفقكم دنيا ولا آخرة يا رعاة الغنم.